صراحه راه كيما شتي. ومن بعد بيان سور هنا ومن بعد قعدت بطال لمده 3 سنوات. الناس نسات بلي قعدت بطاله ما درت والو. كنت نخدم في الاذاعه كما تخدم في اذاعه حتى جا واحد السيد اللي ولدو كان ولا وزير ناض صباح قال لي هذا لازم يخرج برا مثلا. بعد خرجت. انت كنت انيماتور راديو؟ كنت انيماتور. كنت عرضت شطران وقال لي عز الدين ميهوبي نفس الوزير ولا لا؟ نفس الوزير. عز الدين ميهوبي صح؟ لا انا عز الدين ميهوبي فصلني من الاذاعه الوطنيه وشطران طلعوا مدير ماشي كيف بصح قالوا بصح هو لا باسيون تاعو شطران سي لا فوا تاعو يمدها شطران وليد لا راديو فوالا. لا حنا عرضنا حتى لا فوا راديو. كي دخلت لا راديو كان شطران. انا لقيت شطران نتفاهمون. شطران كان ريسبونسابل تاعي. نعم باش نتفاهموا مليح. مي حبيت نقول لك لو باركور ني با الميم. واحد قالوا له برا والاخر والاخر كمل. سي جور اللي خلاتو باش يقول لك هاك مفصول باسكو يجي نوم يجي نهار هكذا وين تو دوفيان ان ديزيراب. صافي دير انا كنت ندير حصه رياضيه بالتحديد بديت تماك سفيان كان فبدا يطلع في الهرم يفول دير. انا كنت عندنا كنت في عالم تاع الرياضه كنت في عالم تاع الرياضه كان عندنا لي كونسلتون كنا نخدموا كان عندنا اون ايميسيون اكسترا اوردينا كنا نخدموا كنت فرحان. فول دير ايميسيون هذيك اللي تي تري سويفي فوالا كان بدا يكون عندك جمهور قوي اللي يتبع سفيان فوالا. بعد باك كي دير حصه هكذايا وما تريبونديش تليفونات وما تقولش لازم تقول وما كان بزاف ضغوطات. بعد حتى يجيو الاوقات وين يوقع فيها الضغوطات وذاك الوقت طاحت مع واحد اللي هو بالك ما حملش هذاك الضغط. بعدين انا كنت بديت اول محاوله تاعي في تلفزيون عوده في الجزائر شو كان اتصل بيا ومن بعد المدير تاعي قال لي يا ودي سمعنا بلي راك تسجل في حصه جديده داخل التلفزيون. قلت له وي وانا من سبق خدمت بلوزيور فوا نيتون. قال لي لازم لك اون اوتوريزاسيون. قلت له بصح انا درت لون دوموند تاعي بي نورمالمون دو موند. ومن بعد نلخص لك الامور ما كاين لا حكايه تاع اوتوريزاسيون لا حد شيء. جاز واحد قبلي في الكونسي ديسيبلين سرق ماتيريال قالوا 15 يوم ميزابي انا تم فصلي ولا ديسيزيون راهي عندي. بصح الناس هذوما شحال جالس دوكا؟ 10 ans 11 ans نو 2008 اوني داكور 13 ما كاتب تاع الله. ربي ما يحبش الظلم وهاد الناس ظلموا ظلموا ظلموا. سفيان الي ايمو ما وي تقيسك باسكو تحس روحك بلي مظلوم. ظلموا ظلموا من بعد مزيان كان ربي فوالا وراني انا دوكا.